بتطلع هيك على التلفزيون ولا بس؟ هاي الحاضر؟ هاي الحاضر، تل مو تل المقابل هاي جيش. هيك العيسي وهيك تجي خلصها وهالخنطومان وهالمناطق هيك. لكن السنين مغمرين. في حاجز على استراليا. شو هيك؟ لا. صراحة ما في أحلى منه. خليك وجهك سير والله بس دني من هون. هلا أنا الحين معك. خلص وبعد مسكت الطريق وظل ماسكه وتيجي.